اهلا بكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقه عمل العروسه بكار. المكونات اللي هنستخدمها: انا استخدمت خيط النول الفرنساوي، هستخدم الخيط الاورنج للبشره. انا طبعا عارفه ان لازم نستخدم اللون الكافيه لبشره بكار، بس ما لقيتش الكافيه فحبيت اقرب اي لون يكون قريب من البشره، فلقيت اللون الاورنج ممكن يمشي. وهستخدم اللون الاصفر للبنطلون وجزء من الطاقيه، وكمان اللون الاخضر للطاقيه، وهنستخدم اللون البطيخي او الاحمر ايا كان المتوفر عندكم للفيست بتاعه او السديري، وهنستخدم اللون الابيض او السكري للجلابيه بتاعه بكار، والابيض والاسود للعينين والشعر. هنبدأ نشتغل. وكمان هستخدم ابرة التنظيف، وهستخدم ابرة رقم 2 مللي والمقص بتاعنا. طبعا اي شغل بنشتغل فيه مجسمات او عرايس او دواير بيستحسن ان احنا نستخدم فيه الدايرة السحرية، واحنا طبعا عملنا مع بعض الدايرة السحرية في اكتر من عمل. بنبدأها بالشكل دوت، بلف الخيط على صباعي وبعمل حرف الاكس، بلف صباعي للناحية التانية، بدخل الابرة بتاعتي من تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية بالشكل دوت، وبخرج ايدي من الخيط، برفع الخيط المتصل بالبكرة، وزي ما انتم شايفين ان الاتنين بيمروا من خلال الحلقة السحرية بتاعتي. ده الخيط المتصل بالبكرة وده الخيط اللي مش متصل بالبكرة. انا برفع الخيط المتصل بالبكرة عشان اكمل الشغل بتاعي، واحرص طبعا ان الاتنين يكونوا بيمروا من خلال الدايرة بتاعتي، ما يخرجوش منها خالص. بعد كده برتفع سلسلة اللي هي ارتفاع غرزة الحشو، لان احنا بنشتغل في العرايس بغرزة الحشو، وهنشتغل داخل الدايرة السحرية بتاعتي دي 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. بعد كده بضيق الدايرة السحرية بتاعتي بالخيط القصير، وبقفل بغرزة منزلقة. ولو مش عايزين تقفلوا بغرزة منزلقة بنجيب لون تاني مختلف ونحدده بالشكل دوت، بحطه في المكان اللي انا بشتغل فيه اول غرزة. يعني انا بشتغل اول غرزة، مفروض ان دي اول غرزة مفروض انا هشتغلها. لو مش هقفل بمنزلقة هشتغلها وهحط الخيط بتاعي في المكان ده بالظبط كده، وببدأ اكمل الغرز بتاعتي بعد كده. ولما اوصل للخيط بعرف ان انا وصلت لاول غرزة، لكن انا بفضل بصراحة في شغلي ان انا اقفل السطر الاولاني وبعد كده ابدأ التاني، مفيش مشكلة. هنقفل بمنزلقة بالشكل دوت، وهرتفع سلسلة. وفي السطر التاني بنعمل تزايد في كل الغرز اللي هتقابلني، يعني هشتغل غرزتين في كل غرزة. دي اول واحدة هنشتغل فيها مرتين، ودي تاني واحدة هنشتغل فيها مرتين. رقم 3، رقم 4، وفي كل الغرز اللي قدامي بشتغل فيها مرتين. ودي رقم 5 ورقم 6، وهي اخر غرزة عندي. بالشكل ده انا بدأت السطر الاولاني ب6 غرز حشو، ولما زودت وعملت التزايد في السطر دوت بقى معايا 12 غرزة حشو. هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها في السطر. لسه الدايرة بتاعتي طبعا محتاجة نكبر على حسب حجم الراس اللي احنا محتاجينها لبكار او للعروسة اللي هنعملها. التزايد في السطر دوت هيكون كالتالي، زي ما احنا طبعا اتعودنا ان احنا او اتعلمنا التزايد بتاعنا، ان في السطر الاولاني خالص بعد السطر الاول بنشتغل عادي الغرز بتاعتنا، والسطر اللي بعده في اول التزايد بيكون التزايد في كل غرز الحشو الموجودة عندنا. بعد كده التزايد بيكون بالترتيب، يعني انا السطر اللي جاي دوت هشتغل غرزة بدون تزايد، وفي رقم 2 هشتغل التزايد، والسطر اللي بعده هشتغل التزايد في رقم 3، واللي بعده هيكون التزايد في رقم 4، وهكذا. كل سطر بزيد وبزود التزايد حسب الترتيب اللي انا واقفة عنده.
غرزة بدون تزايد، ورقم 2 هنعمل فيها التزايد، 1 بدون تزايد و2 نعمل فيها التزايد بالشكل دوت. 1 1 2 1 1 2 1 1 2 1. وعلشان نتأكد ان العدد صحيح مش لازم طول ما احنا شغالين نفضل نعد ونلخبط روحنا، لا، احنا طالما الاخر غرزة انتهت عندي بعدد زوجي، يعني فيها 2 دخلنا بغرزتين سواء بالتزايد او التناقص. بالنسبة للتزايد طبعا اخر غرزة لازم تنتهي ب2 داخل الغرزة، وفي التناقص طبعا لازم اكون انا جمعت غرزتين مع بعض، يعني برضك يكون عدد زوجي بننهي بيه. بالشكل دوت بتأكد ان الغرز بتاعتي عددها مظبوط. هقفل بمنزلقة بالشكل دوت في اول غرزة اشتغلتها في السطر، هرتفع سلسلة. طبعا لسه محتاجين نعمل تزايد. في السطر اللي فات كان التزايد في رقم 2، يبقى السطر دوت هيكون في رقم 3، يعني بشتغل 1 2 3. وفي رقم 3 المفروض ان انا بعمل التزايد بتاعي، يعني هشتغل فيها مرة كمان. تاني اعيد واكرر، هشتغل غرزة 2 وفي رقم 3 هي اللي هعمل فيها التزايد، يعني هشتغل فيها مرتين. بالشكل دوت هكمل السطر بتاعي، وهفضل كمان اتزايد اكتر من سطر بحيث ان انا اوصل للدايرة او وسع الدايرة اللي انا محتاجاه لراس العروسة بتاعتي. المفروض ان انا هوصل للسطر اللي هيكون فيه التزايد عندي في الغرزة رقم 10. هكمل السطر دوت وهكمل كمان اكتر من سطر لغاية ما اوصل للسطر اللي بيكون فيه التزايد عندي في الغرزة رقم 10 وهرجع لكم. كده خلاص انا وصلت للسطر اللي فيه التزايد عندي في الغرزة رقم 10، وانا بشتغل اخر مجموعة معاكم اهو. ان انا بشغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وفي رقم 10 هشغل فيها مرتين، يعني هي اللي هعمل فيها التزايد. وزي ما انتم شايفين ان احنا ختمنا بالغرزة الاخيرة الموجودة عندنا، طالما السطر فيه تزايد يعني ختمنا بغرزة زوجية. بعد كده هقفل بغرزة منزلقة، والسطر ده هو السطر رقم 12، يعني انا فضلت اعمل تزايد لغاية السطر رقم 12 زي ما انتم شايفين. وانا اسفه نسيت طبعا اقول لكم على الفايبر كمان، ان احنا بنستخدم الفايبر او القطن الحشو العروسه بتاعتنا. بعد كده برتفع سلسله وبفضل اشغل مجموعه من الاسطر يعني ان انا اشغل فوق بدون تزايد، يعني هشغل فوق كل غرزه حشو غرزه حشو زيها بالظبط، يعني لمسافه 10 اسطر، يعني هفضل اشتغل 10 سطور بدون تزايد، بحيث ان انا اشتغل غرزه حشو فوق كل غرزه حشو تقابلني بالطريقه دي بدون تزايد. وقفنا خلاص التزايد للسطر رقم 12 اللي كان فيه التزايد في الغرزة رقم 10، وبعد كده هشغل 10 سطور زي ما انا شغالة دلوقتي. وطبعا هاخد بالي ان انا مفوتش غرزة، لان زي ما انتم شايفين الغرز بتكون متدارية تحت بعضها، لان غرزة الحشو بتكون صغيرة جدا. وهشغل كده لمسافة 10 سطور، يعني هخلص السطر دوت وكمان هشغل عليه 9 سطور بنفس الطريقة ديت. هخلص ال10 سطور وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت ال10 سطور اللي اتفقنا عليهم زي ما انتم شايفين بالشكل دوت. وطبعا زي ما انتم شايفينها، اللي حابب يشتغل طاقية بغرزة الحشو بتكون بنفس الشكل ده زي ما احنا شايفينها وبنفس الخطوات، بس طبعا بترجع لمقاس القرص اللي احنا بنحدده. وان شاء الله هعمل لكم فيديو يحدد ازاي نحدد مقاس الطاقية المظبوطة لأي سن ولأي شخص، سواء للأطفال أو للكبار. في المرحلة اللي جاية هبدأ أعمل تناقص في الغرز بتاعتي. آخر سطر كان فيه عندي تزايد فيه كان في الغرزة رقم 10، يعني التناقص بردك هيبدأ في الغرزة رقم 10.
هنبدأ دلوقتي نشتغل. هشتغل 1، طبعا انا ارتفعت سلسلة، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9. في رقم 10 ورقم 11 هعمل تناقص، يعني هشغل، هدخل في الغرزة واشد الخيط واخرج، وادخل كمان في رقم 11 اشد الخيط واخرج، وبيكون معايا على الابرة 3 حلقات هشد الخيط واخرج منهم هما ال3. بالشكل دوت انا جمعت غرزتين في غرزة واحدة وعملت التناقص فيهم، وهكذا تاني. كرر العملية. هشغل 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9. وزي ما عملنا في المجموعة الأولى هنعمل في كل المجموعات اللي هتقابلنا. رقم 10 هدخل وأسحب الخيط ومش هكمل الغرزة، وأدخل كمان في رقم 11 أسحب الخيط وأخرج. بالشكل ده بقى معايا 3 حلقات على الإبرة. هلف الخيط على الإبرة وأسحب ال3 حلقات، يبقى كده أنا خليت الغرزتين غرزة واحدة. هكمل السطر دوت بنفس الطريقة، وكمان هشتغل أكتر من سطر في تناقص. يعني السطر اللي جاي المفروض التناقص هيكون في الغرزة رقم 9 و10، واللي بعده هيكون في رقم 8 ورقم 9، واللي بعده هنفضل نقلل في عدد الغرز زي ما طبعا عملنا في التزايد لغاية ما اوصل للمقاس اللي انا محتاجاه للرقبة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني كده. خلاص انا خلصت التناقص بتاعي، والتناقص بتاعي وصل للسطر اللي انا عملت فيه تناقص في الغرزة رقم 2. يعني اشتغلت غرزة بدون تناقص، وفي رقم 2 عملت التناقص، وبعد كده في اخر السطر قفلت بمنزلقة زي ما احنا شايفين. هبدأ ارتفع سلسلة وهبدأ اعمل تزايد تاني من اول وجديد عشان ابدأ اعمل الصدر بتاع العروسة بتاعتي. هشغل 1، وفي رقم 2 زي طبعا ما ختمت السطر الاخير في التناقص في رقم 2 هبدأ التزايد بتاعي بردك في رقم 2 بالشكل دوت. 1، 2، بعد كده 1، 1، 2 في نفس الغرزة، 1، 1، 2، وهكذا 1، واللي بعدها 1، 2. تاني هكمل لغاية ما اوصل لأول السطر 1، واللي بعدها 1، 2، 1، واللي بعدها هشغل 1، 2. ودي اخر غرزة عندي. هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا اشتغلتها بالشكل دوت. لسه طبعا عايزة اعمل تزايد تاني، بس مش هعمل التزايد باللون البرتقالي، هعمل التزايد باللون الابيض او السكري عشان ابدأ اعمل الجلابية بتاعت بكار. هجيب اللون الجديد هلفه على ايدي بالشكل دوت، وهشد الخيط القديم بطرف ايدي، هدخل واعمل عقدة، هسحب العقدة بتاعتي من الحلقة الموجودة على الابرة، وهرتفع سلسلة. في المرحلة دي هقص طبعا الخيط البرتقاني، وهمسك طرفين الخيط اللي انا مش شغالة بيهم هجيبهم في ظهر الشغل بتاعي تحت السلاسل بالشكل ده، وهبدأ اشغل وهكمل في التزايد. 1، احنا كنا في السطر اللي فات بنعمل التزايد في غرزة رقم 2، لا السطر دوت هنعمل التزايد في غرزة رقم 3، 2 بدون تزايد كده، وفي رقم 3 هي اللي هعمل فيها التزايد. 1، 2. تاني 1، 2، وفي رقم 3 هنعمل التزايد بتاعنا بالشكل دوت. تاني نكرر 1، 2، وفي رقم 3 نعمل التزايد 1،
2 تاني 1 2 ورقم 3 نعمل فيها التزايد بالشكل ده. وهكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة. واحد 2 وفي رقم 3 هنعمل التزايد بتاعنا بالشكل دوت. هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها في السطر. لسه عايزة اعمل تزايد تاني، هرتفع وهدخل 1 2 3 في رقم 4 هي اللي هنعمل فيها التزايد. تاني هكمل 1 2 3 في رقم 4 هي اللي هنعمل فيها التزايد وهدخل فيها مرتين. اتنين 3 رقم 4 هي اللي نعمل فيها التزايد. 1 2 3 و4 تزايد. وهكذا هكمل 1 2 3 وفي 4 هعمل التزايد بتاعي. 2 3 وفي 4 هنعمل التزايد وهقفل بمنزلقة في اول السطر. طبعا لسه انا محتاجة اعمل تزايد، فلسه هعمل تزايد في اكتر من سطر. هكمل وهرجع لكم وبعد كده هقول لكم انا وقفت عند انهي سطر في التزايد. رجعت لكم تاني وبكده اكون خلصت التزايد بتاعي. والسطر اللي انا خلصت التزايد فيه كان التزايد عندي في الغرزة رقم 11، يعني اشتغلت 10 غرز بدون تزايد، والغرزة رقم 11 هي اللي كنت بعمل فيها التزايد. وهنشوف دلوقتي السطر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 سطور، بالاضافة طبعا اللي هو السطر اللي احنا اشتغلناه باللون الاورنج. في المرحلة دي هبدأ اقسم الشغل بتاعي. طبعا شكل القرص زي ما احنا شايفينه اهو، بالشكل ده. دي المنطقة اللي فيها التزايد، وقصادها من الناحية التانية المنطقة التانية اللي فيها التزايد بالشكل دوت. هضمهم على بعض، هجيب الطرفين على بعض بالشكل ده، وعند التزايد دوت زي ما احنا شايفين الغرزة اللي فيها بنشتغل فيها مرتين. وهنا كمان هاخد الغرزة اللي احنا بنشتغل فيها مرتين بالشكل ده، وهقفل. وهعتبر دي طبعا بداية الايد بتاعتنا. والناحية التانية كمان هعمل نفس الطريقة زي ما احنا شايفين. المنطقة دي زي ما احنا شايفينها حرف رقم 7 دوت. الخط دوت هو اللي فيه التزايد، والخط ده اللي فيه التزايد. هاجي عند الغرزة اللي انا بشتغل فيها مرتين اهي، والغرزة اللي قصادها من الناحية التانية هنا اهي اللي فيها شغل مرتين وتزايد، وهقفلها بالشكل دوت كده. احنا قفلنا الجزئية دي زي ما احنا شايفينها دي اهي. ومن الناحية دي هتكون الايد ودي الايد، وبعد كده ده هتكون بداية الجلابية بتاعت بكار. هنشوف دلوقتي هنشتغل ازاي. احنا ختمنا الشغل بتاعنا طبعا هنا زي ما احنا شايفين. هشيل الماركر بتاعي الاولاني وهشبك
في المكان اللي انا كنت حاطه فيه الماركر بغرزة منزلقة. زي ما احنا شايفين كده خلاص شبكنا الشغل بتاعنا، وهبدأ ارتفع سلسلة وهبدأ اشتغل على كل الغرز الموجودة قدامي بالشكل دوت، غرز حشو زي ما احنا شايفين. بالشكل دوت من غير ما اعمل تزايد ولا تناقص زي ما احنا شايفين كده. خلصت الغرز بتاعتي، وده المكان اللي انا عملت فيه غرزة المنزلقة. هشتغل فوقيه كمان غرزة حشو، وبعد كده هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها بالشكل دوت. دي بداية اول ايد اهي عندنا زي ما احنا شايفينها. طبعا هفضل اشتغل لغاية ما اوصل لطول الايد اللي انا محتاجاها، وكمان لما اجي اوصل للناحية دي هشبك خيط في المنطقة بتاعة الماركر بتاعي دوت، وهشتغل بنفس الطريقة اللي عملتها في الايد التانية، وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني، وكده خلاص خلصت الايد الاولى زي ما انتم شايفين، وهوريكم عملتها ازاي. وشبكت كمان الخيط وبدأت الايد التانية من عند المكان اللي كنت حاطه فيه الماركر. ارتفعت 13 سطر بنفس غرزة الحشو بتاعتي زي ما هي. بعد كده هبدأ اضيف لون تاني اللي هو لون كف الايد بتاع بكار. بعمل عقدة بالشكل ده، وفي نفس المكان اللي انا واقفه عنده هسحبها، هسحب اللون الجديد خلاص، وارتفع سلسلة. دلوقتي هقص خلاص الخيط الابيض بالشكل ده. عايزة بس طرفين الخيط معايا زي ما احنا اتعودنا نخفيهم تحت السلاسل، وهشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها لمسافة 3 سطور بالشكل دوت. مش هعمل ولا تزايد ولا تناقص، وهو الكم كله اساسا او ايد بكار كلها احنا ما عملناش فيها اي تزايد. المكان اللي احنا ارتفعنا منه من عند الماركر بالظبط، وهقفل بمنزلقة بالشكل دوت، وهرتفع كمان سطرين زي ما احنا شايفين. بنشتغل بغرزة الحشو بشكل طبيعي فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها، لا تناقص ولا تزايد في المرحلة دي. وبرضك الجزء اللي في الاوسط اللي هو وسطه او المنطقة اللي في النص دي برضك هنبدأ نشتغلها من المنطقة دي كلها، هنعملها دايرة ونفضل نشتغل حوالي 10 اسطر لغاية ما نوصل للجزئية اللي هي بتكون عند رجلين. وبعد كده هنعمل بقية الرجلين وبقية جلابية بكار. كده هنرتفع للسطر الثالث، وبعد طبعا ما نخلص السطر الثالث هنبدأ نعمل تناقص ونقفل الايد بتاعتنا. ونعد طبعا عدد الغرز اللي معانا علشان نشوف هنبدأ التناقص في الغرزة رقم كام وازاي نحدده. بالشكل دوت انا عايزة اعد الغرز اللي معايا.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 كده معانا 16. يعني عدد زوجي، يعني هنعمل التناقص في الغرزة رقم 2، يعني هشتغل 1 وفي 2 و3 هنعمل تناقص تاني، اشتغل 1 و2 و3 هعمل تناقص، وهكذا هشتغل 1 و2 و3 لا نعمل فيهم تناقص، هشتغل 1 ونقفل 2 و3 مع بعض، وهكذا لغاية ما اخلص السطر بتاعي كله بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. وهقفل بمنزلقة، هرتفع السطر اللي بعده، هشغل غرزة وهسيب غرزة، وهكذا هشغل غرزة واسيب غرزة واشغل اللي بعدها واسيب اللي بعدها، وهشغل 1 واسيب 1 بالشكل دوت، اشغل 1 واسيب 1 لغاية ما اخلص السطر بتاعي، وبعد كده بقفل بمنزلقة، وبكده اكون خلاص قفلت الدايرة بتاعتي. ولو عايزين كمان تثبتوها اكتر هنقفلها بالشكل دوت بمنزلقة تانية. ان انا دخلت في وسط الغرز بتاعتي بالشكل ده وشدت الخيط وعملت منزلقة زي ما احنا شايفين كده. قفلنا الايد، بشد الخيط بالطريقة دي واثبته كويس، وهجيب الفايبر وهبدأ احشي الايد بتاعتي بالشكل ده، وهشد كمان الخيوط الزيادة اللي عندي بره بالطريقة دي. وبفضل احشي لغاية ما احس طبعا ان هي خدت كفايتها من الفايبر. بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين. خلاص عملنا الجزء اللي فوق، هبدأ اشتغل المنطقة بتاعة الصدر والوسط كمان، يعني الجلابية بقية الجلابية. هاجي للمكان اللي هو في النص هنا عند الايد زي ما احنا شايفينه اللي احنا كنا قافلينه، وهعمل عقدة واسحبها جوه الشغل بتاعي وارتفع سلسلة، وهبدأ على كل غرز الحشو اللي في وشي ادخل واعمل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو قصادي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. وكمان بنخفي معانا الخيط اللي بدأنا بيه. همشي على السطر كله او الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة دي لغاية ما نوصل للمكان اللي هو هنركب او هنعمل منه الرجلين. يعني مبدئيا انا اقدر اقول ان هي هنمشي حوالي 10 سطور. هكمل ال10 سطور بنفس الطريقة زي ما انتوا شايفين. انا خلاص ماشية
بشكل دائري يعني حوالين الراوند بتاعي او السطر بتاعي زي ما احنا شايفين، ولا تناقص ولا تزايد، وما بروحش في اي مكان تاني، ما بعملش حاجة زيادة خالص. انا مجرد بعمل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو تقابلني بالشكل ده. وشفتوا احنا بدأنا منين؟ من تحت الكم بالظبط، او تحت الايد، المكان اللي احنا كنا قافلينه بالماركر. دخلت من تحت وبدأت الشغل بتاعي بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين. وصلت كمان للمكان التاني اللي احنا كنا قافلين بيه الماركر بتاعنا، دخلت وعملت فيه غرزة، وهكمل الراوند بتاعي لغاية ما اوصل للمكان اللي انا بدأت منه اللي هو هنا، وهقفل بغرزة منزلقة بنفس الطريقة، وهرتفع كمان 10 سطور او 9 سطور لغاية ما اوصل للجزء اللي هو بيكون هنا في المكان دوت عند رجليه. وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني خلاص، انا كملت الجزئية اللي احنا كنا هنشتغلها. انا اشتغلت 15 سطر مش 10 سطور بس، لقيت العدد لسه محتاج، فاشتغلت كمان 5 سطور على العشرة. بالشكل ده بقى معايا 15 سطر، وكمان حشيتها بالفايبر. وعايزه اقول لكم معلومه مهمه جدا، لما نيجي نحشي الجزئيه دي ناخد بالنا من الجزئيه بتاعه الرقبه، نحشيها كويس عشان الرقبه بتاعتنا ما تبقاش رايحه جايه معانا، وتكون ثابته وشكلها حلو. هاجي عند الجزئيه اللي في النص دي، طبعا في المرحله دي طبعا انا هبدا افصل الخيط بتاعي سكري. وهدخله تحت السلاسل بتاعتي بالشكل ده، وهبدأ اظبط الشغل بتاعي بالطريقة دي. وهاجي بالظبط عند نص العروسة بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده، وهبدأ اوصل خيط جديد من نفس اللون. لا، انا هشتغل باللون الرجلين خلاص، بلون البنطلون، يعني هشبك اللون الاصفر هجيب البنطلون او لون البنطلون وهعمل عقدة زي ما احنا تعودنا نعمل في اي شغل جديد بندخله في لون جديد. وهدخل في النص بالظبط، انا عايزة ادخل في النص كده مظبوط بتهيألي. وهاخد الحلقة بتاعتي اللي احنا عاملينها بالشكل ده، وهرتفع سلسلة وهبدأ اشغل على غرز الحشو اللي قصادي زي ما احنا شايفينها. هدخل اول غرزة حشو تقابلني، وبدون اي تزايد او تناقص هشتغل فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو زيها زي ما احنا شايفين بالشكل ده.
هشغل بنفس الطريقة لحد ما اوصل للمكان اللي انا معلمة فيه. بالشكل ده. وبفضل شغالة بغرز الحشو بتاعتي بدون اي تزايد ولا تناقص. لغاية ما بوصل للمكان اللي انا بدأت منه، بروح لأول غرزة وبعمل منزلقة. وبالشكل ده زي ما انتوا شايفين خلاص انا قفلت الرجل بتاعتي. هفضل اشتغل طبعا طول الرجل لغاية ما اوصل للمكان اللي بعمل فيه المكان بتاع الشوز او الجزمة بتاعت بكار. طبعا هرتفع شوية لغاية ما اوصل للارتفاع اللي انا حباه طول الرجل زي ما عملنا هنا بالظبط في الايد. هرتفع المسافة اللي انا حباها وهرجع لكم نعمل الجزمة مع بعض. وبردك في نفس المنطقة دي في الرجل التانية انا بردك هو بعد ما بخلص رجلي دي بشبك خيط في اول غرزة هنا، وببدأ الف الراوند بتاعي وافضل ارتفع لغاية ما اوصل للطول اللي انا محتاجاه من الرجل بتاع بكار. هكمل الرجل دي والرجل دي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وزي ما انتوا شايفين انا خلاص اشتغلت رجلين بكار زي ما انتوا شايفين. طبعا انتوا بتحددوا الطول المناسب اللي انتوا حابينه. انا اللي طلع معايا عملت 20 سطر، وبعد كده بدأت اعمل الرجل هعملها قدامكم دلوقتي. استخدمت فيها اللون الاسود، واللون الاسود بردك هنعمل منه الشعر. هجيب الرجل بتاعتي زي ما انتوا شايفين وبدخل من المكان اللي انا فصلت فيه. طبعا انا لو الخيط لسه موصول هشبكه مع الخيط القديم، بس انا خلاص قطعت الخيط فهعمل عقدة بالشكل دوت وهسحبها عندي من تحت الغرزة وبعمل سلسلة وهمشي اول سطر قدامكم بالشكل دوت. هعمل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بدون اي تزايد. لسه السطر دوت هعمل غرز حشو على كل الغرز اللي قصادي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. لغاية ما بوصل لأول السطر بتاعي، وزي ما اتفقنا السطر دوت انا مش هعمل فيه تزايد لسه، انا بس وصلت الخيط الجديد واشتغلت غرزة حشو فوق كل غرز الحشو اللي موجودة قصادي زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. دي اخر غرزة عندي. بعد كده هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها، هرتفع سلسلة، وفي السطر اللي جاي هو اللي هبدأ اعمل فيه التزايد. انا بدأت التزايد عندي في الرجل التانية من الغرزة رقم 5. هنشغل 1 2 3 4، وفي رقم 5 هعمل فيها تزايد يعني هشغلها مرتين، هعمل فوقيها 2 غرزة حشو. تاني هكرر 1 2 3 4
وفي رقم 5 هعمل فيها غرزتين، يعني هعمل تزايد، وبفضل اكرر الشكل دوت لغاية ما بوصل لأول السطر بتاعي. 2 3 4، وفي رقم 5 هعمل غرزتين، يعني هعمل تزايد، الشكل دوت. ادي 1 2 3 4، وفي رقم 5 هشغل مرتين، وبعد كده هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها. هرتفع على كده 3 سطور بس بدون تزايد، يعني هعمل سلسلة وارتفع واشغل فوق كل غرز الحشو اللي هتقابلني غرزة حشو زيها بدون اي تزايد لمسافة 3 سطور. يعني هشغل زي هرجع اكرر المعلومة تاني، هشغل 3 سطور بدون تزايد ولا تناقص فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو زيها. هعمل ال3 سطور وهرجع له. بكده اكون خلصت ال3 سطور خلاص. هبدأ اعمل تناقص. احنا التزايد بتاعنا كان في الغرزة رقم 5، يعني التناقص برضك هناخد غرزة رقم 5 ورقم 6 مع بعض. هرتفع سلسلة وهشغل 1 2 3 4، ورقم 5 و6 هنشغلهم مع بعض بالشكل دوت. تاني هكرر، هشغل غرزة 2 3 4 و5 هدخل في الغرزة واسحب الخيط واخرج بس مش هكملها، ورقم 6 كمان هدخل واسحب الخيط واخرج بحيث يكون معايا 3 حلقات على الابرة هسحبهم في لفة واحدة بالشكل دوت. وبنفس الطريقة دي برتفع اكتر من سطر طبعا، وبفضل اعمل تناقص، يعني السطر اللي جاي هيكون التناقص في رقم 4 و5، والسطر اللي بعده هيكون في رقم 3 و4، والسطر اللي بعده هيكون في 2 و3، وهكذا لغاية ما بوصل للسطر اللي انا بشتغل فيه غرزة واسيب غرزة، بحيث ان بيفضل معايا في النهاية 6 غرز حشو. بعد كده بالشكل دوت بكون قفلت الدايرة بتاعتي زي ما احنا شايفين كده، وبعد كده بربطها كويس وبقص الخيط وبدخله من داخل الرجل. هخلص طبعا كل الاختصارات بتاعتي والتناقص بتاعي لغاية ما اوصل ان انا اخلص اخر سطر، ولما اوصل لاخر سطر هرجع لكم. كده خلاص وصلت للسطر المفروض الاخير اللي هشتغل فيه غرزة ومش هشتغل غرزة، يعني هشتغل غرزة وافوت غرزة. هرتفع سلسلة. انا السطر اللي فات كان التناقص عندي في الغرزة رقم 2 و3، دلوقتي السطر دوت هشتغل غرزة وهفوت واحدة وهشتغل اللي بعدها وهفوت اللي بعدها وهشتغل اللي بعدها، وهكمل بنفس الطريقة دي ان انا بفوت واحدة وبشتغل واحدة لحد ما اخلص السطر دوت. بالشكل ده خلاص قفلنا الرجل بتاعتنا. هنقفل بمنزلقة طبعا في اول غرزة ارتفعنا بيها، وهقص الخيط بعد كده هسحبه داخل الشغل زي ما احنا شايفين. دي رجلين قدامنا. المفروض في الخطوة اللي جاية هبدأ اكمل الجلابية بتاعت بكار. احنا هنا كده نعتبر الجزء الاول من الجلابية. انا هعد من اول ما بدأنا الرجلين، هعد سطر 2 رقم 3 اللي هو من عند السلاسل بتاعته، هشتغل بقية الجلابية بتاعت بكار.
هبدأ اجيب اللون تاني اللي اشتغلنا بيه الجلابية، وهعمل عقدة، وبعد كده هاجي زي ما اتفقنا بعد سطر 2 3، وفي رقم 3 هاجي بس من الجنب عشان ما يبانش الشغل بتاعنا. دخلت من تحت الغرز زي ما انتوا شايفين، هسحب الخيط الجديد بتاعي، نعمل عقدة وبسحب الخيط بتاعي من تحت بالشكل دوت، وبشتغل برتفع سلسلة بعد كده. وعلى السطر دوت زي ما احنا شايفين انا عايزة اشتغل على الجزئية دي، يعني انا هدخل من تحت الغرز بتاعتي واشتغل بالشكل دوت، وهمسك كمان طرف الخيط الزيادة ده تحت الغرز بتاعتي، وهدخل تحت كل غرزة واشغل فوقيها غرزة حشو زي ما كنا ماشيين بالظبط بالشكل دوت. همشي بدخل من تحت الغرزة وبعمل غرزة حشو بالشكل دوت، زي ما احنا شايفين كده. انا بدخل من تحت الغرز من هنا وبس بلف الخيط من ورا وبسحبه زي ما احنا شايفين كده. خلاص انا دريت الخيط بتاعي، نظبط الخط بتاعنا وندخل في الغرز مظبوط زي ما احنا شايفين. انا مش عايزة بس افوت غرزة، لا كده انا مظبوط مفيش مشكلة. انا دخلت هنا، دي اللي بعدها، وهكذا هكمل كل السطر بتاعي ان انا بشغل غرزة حشو. بدخل من تحت الغرزة زي ما انتوا شايفين وبخرج من الناحية التانية، بلف الخيط طبعا وبسحب وبخرج وبعمل غرزة الحشو بتاعتي بالشكل دوت. هكمل كل السطر او كل الراوند بتاعي لغاية ما الف لنفس المكان اللي انا بدأت منه. هخلص السطر كله وهرجع له زي ما انتوا شايفين. خلاص انا خلصت الراوند بتاعي، هقفل في اول غرزة انا ارتفعتها بمنزلقة بالشكل دوت، وزي ما انتوا شايفين خلاص كده احنا عملنا سطر جديد نبدأ نكمل بيه الجلابية بتاعتنا. هشتغل كمان حوالي 10 سطور، يعني هعد انا عايزة اشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12. هشتغل كمان 12 سطر وبعد كده هرجع لكم. المفروض ان انا بشتغل فوق كل غرزة بغرزة زيها، انا مش هعمل اي تزايد خلاص، يعني برتفع سلسلة وبدخل اشغل فوق كل غرزة حشو بغرزة زيها على كل الغرز بتاعتي اللي احنا عملناها دي زي ما احنا شايفين. هي معلش بتبقى صعبة شوية عشان خلاص العروسة بقت مليانة فايبر وبقت تقيلة خلاص على ايدينا واحنا بنشتغل. بكمل 10 او 12 سطر حسب ما انا عايزة طول الجلابية بتاعتي بتاعت العروسة بتاعت بكار. هكمل بنفس الطريقة، وطبعا لما بوصل لاخر السطر بقفل بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها او شغلتها في اول السطر. هكمل 10 او 12 سطر وبعد كده هرجع لكم. بكده اكون خلاص خلصت الجلابية بتاعت بكار. انا كده اشتغلت 12 سطر زي ما انتوا شايفين. هقص الخيط بتاعي خلاص وبسحبه بالشكل دوت، وبعد كده بخفيه تحت
الغرز بتاعتي بالشكل ده. زي ما انتوا شايفين كده كملنا الجلابية بتاعتنا. وطبعا الطول اللي انتوا حابينه وعايزينها اطول عايزينها اقصر ده شيء يرجع لكم، مفيش مشكلة. كملت معانا الجلابية بتاعتنا وخلاص مش باين ان احنا اساسا كنا بدأنا من الجزئية دي، لا خلاص هي كلها بقت شكل واحد زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي هبدأ اعمل الفيست او السديري بتاع بكار. هستخدم اللون الاحمر او البطيخي المتوفر عندكم. زي ما انتم شايفين انا بحاول بقدر الامكان استخدم الوسائل المتاحة، ما بعقدهاش ما بعقدش الامور. هعمل مجموعة من السلاسل تكون في حدود نفس المقاس بتاع وسط بكار. هعمل عقدة بالشكل دوت، وطبعا هشغل مجموعة من السلاسل وهنقيس دلوقتي قدامكم. مش بالعدد، مش هعملها بالعدد، هقيس على العروسة نفسها. وهنعمله كمان بطريقة مبسطة جدا. بالشكل دوت هو ده المقاس اللي انا عاوزاه. زي ما انتوا شايفين انا وصلت للمكان دوت اهو كده. وهنا برضك لاني انا عايزه جزء من الجلابيه يكون باين، هستكفى بالمقاس دوت. وهفضل ارتفع، يعني هرتفع سلسله وهمشي فوق كل السلاسل اللي انا عملتها دي بغرزه الحشو بالشكل دوت. وكمان هفضل ارتفع لغايه ما اوصل بطول الفيست بتاعي بالمربع اللي انا بالمستطيل او الجزئيه اللي انا عاملاها دي. هرتفع لغايه ما اوصل بالشكل دوت. ثواني، هرتفع لغايه ما اوصل للمكان اللي هو المفروض ان هو تحت الباط بالشكل دوت. هعملها قطعه مستطيله بغرز الحشو بالشكل دوت. هكمل السلاسل بتاعتي فوق كل سلسله بغرزه حشو. هكمل لاخر السطر وهرجع لكم. انا كده خلاص وصلت لاخر غرزه عندي في السطر، اخر سلسله انا عملتها بالشكل ده. وزي ما اتفقنا انا عايزاها قطعه زي ما انتوا شايفينها كده. هنطلع بيها بالطول، مش هنلفها ولا حاجه. هرتفع سلسله، هلف الشغل بتاعي بالشكل دوت، وهشغل فوق كل غرزه حشو بغرزه حشو زيها بالظبط بالشكل دوت. وهفضل ارتفع عدد من الاسطر، طبعا مش بالعدد، انا عايزه مجموعه من الاسطر زي ما اتفقنا لغايه ما اوصل بالفيست بتاعي للمكان اللي تحت الباط دوت. هكمل عدد الاسطر وهنرتفع بنفس الطريقه اللي ارتفعت بيها دلوقتي، وبعد كده هرجع. رجعت لكم تاني، وزي ما انتوا شايفين انا خلاص عملت المقاس اللي انا محتاجاه للفيست بتاع بكار. انا كده وصلت للطول اللي هو المفروض تحت الباط زي ما انتوا شايفين المكان دوت. هعد 11 غرزة لاني انا عديتهم للمكان دوت، هيكون 11 غرزة معايا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
او نخليها في ال12 كمان، ونحط الماركر بتاعنا بالشكل ده، وكمان الناحية التانية. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وحطيت الماركر التاني بالشكل ده. في المرحلة دي هبدأ احرد في الفيست بتاع العروسة بتاعتنا. هشغل جزء جزء، يعني هشغل الجزء ده لوحده اللي قبل الماركر، وهشغل كمان الجزء ده لوحده. بس الجزء اللي في النص دوت هنحرد من اليمين وهنحرد من الشمال، بحيث ان احنا يكون في ظهر العروسة بتاعتنا، والجزء ده كمان هنشتغله لوحده. وطول الفيست بتاعي كان 16 سطر، لكن طبعا انتوا لما تيجوا تشتغلوا هيكون حسب طول العروسة بتاعتكم. ارتفعت سلسلة وهبدأ اشتغل عادي خالص بالشكل ده، غرزة حشو فوق كل غرزة حشو قصادي، لحد ما اوصل للماركر، وهنشوف هنعمل ايه. كده ده مكان الماركر بتاعي مش هشتغل فيه، ودي الغرزة. هسيب الغرزة اللي قبل الماركر مش هدخل فيها، علشان انا عايزة ابدأ احرد واقلل من عدد الغرز اللي تحت الباط. وبعد كده هرتفع سلسلة وهشتغل في تاني غرزة موجودة عندي، يعني هفوت اول واحدة وهدخل في التانية على طول بالشكل دوت، وهشتغل لحد اخر السطر بشكل طبيعي. ارتفع سلسلة وارتفع تاني واشتغل السطر بتاعي. زي ما احنا شايفين هيبدأ يبان معانا الشكل. انا كده خلاص مش محتاجة احرد تاني، زي ما انتم شايفين الشكل بتاعنا خلاص خد الدايرة او نص الدايرة بتاعتنا. بعد كده هبدأ ارتفع 3 سطور عادي خالص لغاية هنا، بس هبدأ احرد من المكان اللي هو هنا، هنشوف ازاي. انا كده خلاص هرتفع سلسلة، وخلي بالكم انا ما اشتغلتش بردك الغرزة الاخيرة هنا. بعد كده هبدأ اشتغل عادي خالص مش هحرد، يعني انا هستكفى بالحرد دوت كده. الزاوية دي مش هعمل فيها حاجة تاني، مش هقللها، بس هبدأ اقلل المنطقة اللي عند الرقبة بالظبط زي ما عملنا الناحية التانية. انا خلاص سبت اخر واحدة مش هشتغل فيها زي ما انتوا شايفينها كده. هرتفع سلسلة وهلف الشغل بتاعي وهشتغل في رقم 2، يعني اسيب رقم 1 مش هشتغل فيها واشتغل في رقم 2. زي ما احنا شايفين خلاص بدأنا ناخد بردك زاوية من الناحية دي، وهشتغل لغاية الاخر خالص من الناحية دي، وهرتفع سلسلة تاني وهبدأ اشتغل السطر بتاعي بشكل طبيعي. وهشتغل سلسلة. طبعا انا اشتغلت لغاية الاخر هنا، هشتغل سلسلة وهسيب اول واحدة مش هشتغل فيها، هروح لتاني واحدة وهشتغل بالشكل ده. هنبدأ نقيس الفيست بتاعنا.
زي ما احنا شايفين الشكل كده مظبوط. بس انا هرتفع سطر كمان عشان بعد كده اوصله بالطرف التاني من الفيست بتاعي. هرتفع سطر سلسلة وهشتغل بشكل عادي خالص. خلاص مش هحرد اي حاجة لان انا كده خلاص خدت الحردات اللي انا محتاجاها على حسب مقاس العروسة بتاعتي بالشكل ده. هقص الخيط وزي ما احنا شايفين ده الشكل من الناحية دي. وطبعا الناحية التانية هشغلها هي بنفس الطريقة زي ما عملنا هنا. وهوريكم دلوقتي هنعمل الظهر هنا ازاي. عملنا عقدة زي ما بنعمل، وهدخل هشيل الماركر بتاعي وهدخل في نفس المكان بتاع الماركر او اللي بعده على طول. يعني ممكن نخش في مكان الماركر وممكن نخش في اللي بعده. هسحب العقدة بتاعتي من جوه، هرتفع سلسلة بالشكل ده، وهبدأ اشتغل السطر بتاعي زي ما احنا شايفين. لحد ما اوصل للغرزة اللي قبل الماركر بالشكل ده. بعد كده هرتفع سلسلة، هلف الشغل بتاعي، هفوت اول غرزة مش هشتغل فيها، هشتغل في رقم 2 على طول علشان ابدأ اخد الحردات بتاعتي. وبكمل السطر لغاية ما اوصل للطرف التاني. وزي ما انتوا شايفين وسط الشغل بيكون طبيعي جدا، بشتغل غرزة حشو فوق غرزة حشو، الاطراف بس او الزوايا بس هي اللي بعمل فيها الحردة بتاعتي. وببدأ اقلل من عدد الغرز زي ما احنا شايفين. خلاص انا بدأت اوصل لاخر واحدة. طبعا هشغل دي ومش هشغل اخر واحدة، وهرتفع سلسلة وهدور الشغل بتاعي، هفوت واحدة وهشتغل في التانية وهكمل زي ما انتوا شايفين. زي ما بدأت اخد نفس الزاوية هنا هاخدها هنا. مفروض انا حردت لغاية الجزئية دي، وكمان عايزة اروح الزاوية التانية اوصلها لنفس الارتفاع بتاع الحردة بتاعتي. ودي ابسط طريقة ممكن نعمل بيها الفيست. انا ما حبيتش اصعب عليكم وحبيت نختصر ونعمل حاجة سهلة وبسيطة. وبنفس الطريقة على فكرة احنا ممكن نطبقها على اي فيست سواء للاطفال او للكبار، ان احنا بنشغل وبنبدأ نحرد من تحت الباط كالعادة. زي ما سبت اخر واحدة المرة اللي فاتت هسيب بردك واحدة المرة دي، وهرتفع سلسلة وهسيب اول غرزة وهروح اشتغل في التانية على طول زي ما احنا شايفين كده. انا خلاص هستكفى بالحردات دي مش هحرد تاني، هبدأ اشتغل. نعتبر ده الظهر بس زي ما احنا شايفين كده. خلاص لو اخدنا بالنا هنلاقي خلاص الجزئية دي خلاص الحردة مظبوطة، ومن الناحية دي كمان الحردة بتاعتنا مظبوطة. بس هشتغل لغاية هنا وهسيب اخر غرزة في الجزئية دي، وبعد كده هرتفع عدد الاسطر اللي انا اشتغلتها في الجزئية دي علشان اوصل لنفس الطول بتاع الكتف بتاع الفيست.
كده خلاص. انا بقى هطبق كده بالشكل دوت عشان اعرف انا محتاجة اشتغل كمان قد ايه. كده خلاص المفروض ان انا بشتغل 3 سطور، يعني هرتفع 3 سطور في المنطقة دي، وهقص الخيط بتاعي وهوصل هنا وهعمل نفس اللي عملته بالظبط في الطرف التاني من الناحية دي. وبعد كده هشبك الجزئية دي في الجزئية اللي ورا، والجزئية بردك اللي هنا في الجزئية بتاعة الكتف. بعد ما ارتفع هخلص كل الفيست بتاعي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا خلصت كل اطراف الفيست بتاعي وشبكتهم كمان مع بعض، الطرف ده في الظهر والطرف ده في الظهر. هنبدأ نلبس العروسة بتاعتنا بالشكل ده زي ما احنا شايفين. كده نكون خلصنا الفيست بتاع بكار وكمان الجلابية، وطبعا نخفي كل الخيوط الزيادة. دلوقتي هنعمل الودان. الدايرة السحرية بتاعتنا وهرتفع سلسلة. هشتغل داخل الدايرة 6 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6. وهنشد طرف الخيط القصير، بس المرة دي مش هقفل بمنزلقة في اول غرزة، هرتفع سلسلة وهلف الشغل بتاعي وهبدأ اعمل تزايد في ال6 غرز كلهم. يعني هشغل في كل غرزة مرتين، ادي 1 وتاني غرزة مرتين والتالتة، يعني ال6 هيبقوا 12 غرزة حشو معانا. كده معنا 1 2 3 4، دي رقم 5 ودي اخر غرزة حشو معانا اهي، 1 2. بالشكل دوت. بعد كده بقص الخيط وهقفله، وطبعا لازم اخفي الخيوط بتاعتي زي ما اتفقنا. وطبعا الزيادة نقصها زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. هتكون دي الودان معانا اهي، وانا عملت واحدة كمان. بعد كده هنبدأ نعمل النوز بتاعته او مناخيره، بردك دايرة سحرية. وزي ما اتفقنا ان الدايرة السحرية هي اللي بنشتغل بيها في كل المجسمات، سواء العرايس، في الودان، في النوز، في كل حاجة، في العروسة، في دماغها، في رجليها، في ايديها. وهرتفع سلسلة و6 غرز حشو، 2 3 4 5 6. ونشد طرف الخيط القصير، نضيق السنتر بتاع الدايرة بتاعتنا. المرة دي هقفل طبعا زي ما بنعمل الدايرة عادي في اول غرزة حشو قصادي بمنزلقة. هرتفع سلسلة وهشتغل السطر التاني فوق كل غرزة حشو غرزة حشو. مش هعمل تزايد المرة دي، انا بشتغل بس على قد الغرز اللي معايا. ادي 1 2 3 4 5
6 وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها بالشكل دوت. بتهيألي كده كفاية، مش محتاجين نرتفع سطر تاني. وهقفل الخيط بتاعي. طبعا زي ما اتفقنا ننضف الخيوط بتاعتنا ونخفيها تحت الشغل. دي النوز بتاعتنا او مناخير بكار. بعد كده هجيب ابرة التنظيف بتاعتي وهبدأ اشبك الودان والمناخير. نحدد طبعا المكان اللي احنا عايزينه. بتهيألي هنا مظبوط. وببدأ اخيط بشكل عادي خالص. بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بس اعمل ثبت الخيط بتاعي وبقص. والناحية التانية هثبت الودن التانية بنفس الطريقة. بالشكل ده زي ما احنا شايفين. وبعمل ثبت الخيط بتاعي كويس. بقص الخيط وهنبدأ نثبت. طبعا اي خيط زيادة بره هسحبه جوه، مش عايزة طبعا اي خيوط باينة. زي ما احنا شايفين الشكل. وبثبت طبعا المناخير بتاعته او النص بتاعته بنفس الطريقة.
بالشكل ده خلاص ركبنا النوز بتاعتنا، والخيط الزيادة اللي سحبناه من ورا هندخله جوه الشغل بتاعنا. والزيادة هنشيلها بالشكل دوت. خلاص احنا مبقلناش غير الايس كاب او الطاقية بتاعت بكار وعينيه والحواجب. هنبدأ نعمل الطاقية مع بعض، واتفقنا الطاقية بتكون لونين، والطاقية سهلة جدا زي الدايرة اللي عملناها في البداية لأي دايرة سحرية عملناها. هي بنعمل دايرة سحرية وبرتفع سلسلة، وداخل الدايرة بشغل 6 غرز حشو. ادي 1 2 3 4 5 6، وبقفل الدايرة بتاعتي. بقفل بمنزلقة في اول غرزة بتقابلني. هنعملها بلونين. هبدأ اشبك لون جديد، طاقية بكار باللون الاخضر والاصفر. هنعمل عقدة بالشكل دوت، وهسحبها من الحلقة اللي عندي على الابرة، وهرتفع سلسلة. بخلي طرفين الخيط معايا. طبعا مش هقص الاخضر دلوقتي لاني لسه هشتغل بيه، لاني هعمل سطر وسطر. هشغل طبعا تزايد في كل الغرز اللي قصادي. ادي 1 هشغل فيها مرتين، ورقم 2 مرتين، يعني 6 غرز حشو. عايزاهم يكونوا 12 غرزة حشو معايا عشان هعمل تزايد في كل غرز الحشو. دي رقم 3، ورقم 4، ورقم 5، ورقم 6. وبعد كده هقفل بمنزلقة في اول غرزة تقابلني. هسيب الخيط الاصفر وهاخد الخيط الاخضر، هرتفع سلسلة، وهبدأ اعمل التزايد بتاعي بشكل طبيعي. يعني هشغل غرزة في السطر اللي جاي دوت، هشغل التزايد في رقم 2، والسطر اللي بعده في رقم 3، والسطر اللي بعده في رقم 4، وهكذا طبعا لغاية ما اوصل لحجم القرص اللي انا محتاجاه للطاقية بتاعت بكار. هكمل التزايد بتاعي، ولما هوصل للتزايد اللي احنا محتاجينه هرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا خلاص خلصت الطاقية بتاعت بكار. انا اشتغلت التزايد بتاعي لغاية ما وصلت للسطر اللي كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 7، وبعد كده اشتغلت 3 سطور بدون تزايد بالشكل دوت. وصلت لحجم الايس كاب او الطاقية اللي انا عايزاها لبكار. في المرحلة دي هبدأ اضيف الشعر، وانا مش هركب الشعر في العروسة نفسها، لا انا هركب الشعر في الطاقية، لان بكار دايما شكله او صورته بتكون الشعر من الطاقية نفسها. عملت عقدة وهبدأ اسحب اللون بتاع الشعر بتاعي بالشكل ده. هثبت بس كمان بغرزة حشو في نفس المكان. بعد كده هرتفع مجموعة من السلاسل، طبعا حسب طول الشعر اللي احنا محتاجينه. بالشكل ده. عملت مجموعة من السلاسل، وبعد كده هروح واشبك بمنزلقة في الغرزة اللي بعدها، وهكذا تاني نفس الحكاية هكررها هي. هرتفع مجموعة من السلاسل زي ما احنا شايفين بالطريقة دي، وبعد كده بقفل بغرزة منزلقة في الغرزة اللي بعدها على طول. زي ما احنا شايفين هيبدأ الشعر يبان معانا بالشكل دوت. طبعا طول الشعر المناسب اللي احنا حابينه. لما نيجي طبعا عند المنطقة اللي عند عينيه هنقلل كمية الطول بتاعة الشعر شوية،
هشتغل طبعا على الطاقية دايرة على الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة، وانتوا هتحددوا طبعا الطول اللي انتوا حابينه للشعر، سواء الطول ده او اقصر او اطول زي ما انتوا حابين. هنكمل الراوند كله بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا كده خلاص خلصت الايس كاب زي ما انتوا شايفين. والمفروض بعد كده ان احنا بنثبته في العروسة بتاعتنا بالشكل دوت. انا المكان اللي عملت فيه، المكان عند القصة دي او المكان اللي في المقدمة في الشعر، عملت 8 سلاسل وشبكتهم، والمكان اللي ورا كان 12 سلسلة في كل وصلة شعر. بعد كده في المرحلة اللي جاية انا مش هثبت بس الايس كاب دلوقتي، هنحدد بس مكان الايس كاب وبعد كده نعمل العينين. وممكن نثبت مفيش مشكلة. هجيب الايس كاب بتاعي واحدد المكان اللي انا حباه وهبدأ اشبك. بنخيط بالطريقة دي، وانا خيطت باللون الاخضر لان هو موجود في الايس كاب معايا، بحيث ان ما يبانش اي حاجة مختلفة. وبلف حوالين الراوند كله بتاعي، بخيط وبثبت الطاقية بتاعته. احنا كنا في العروسة طمطم عملنا العيون بالكروشيه، النهاردة هنحاول نشغلها بالإبرة ونسهل عليكم. زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. هنبدأ نعمل الحواجب والعينين. هاجي طبعا عند المنطقة بتاعة الحواجب، وهبدأ اسحب الخيط بتاعي وادخل تاني في نفس المكان واخرج من مكان ابعد شوية. تاني هرجع ادخل في المكان هنا زي ما احنا شايفين. انا هنا هدخل هنا بالشكل ده،
بالشكل دوت، وهدخل بالإبرة بتاعتي اروح الناحية التانية. وكملت كمان نفس الحاجب الناحية التانية. دلوقتي هروح، انا عايزة اعمل خلاص العينين، المفروض ان احنا نعمل العينين في المنطقة دي. هبدأ اظلل المكان بتاع النن الاسود بالشكل ده. بدخل في تحت المكان اللي انا داخله فيه، وبروح للاتجاه التاني من تحت على طول المكان اللي انا كنت فيه. لغاية ما اظلل كل المنطقة اللي انا محتاجاها بالاسود. بالشكل ده. وهعمل بردك الناحية التانية بنفس الطريقة في المكان دوت، وبعد كده هنرجع نعمل بالابيض. فهكمل العين التانية بالاسود وهرجع لكم. كده اكون خلصت خلاص العين التانية زي ما احنا شايفين. هبدأ اعمل الجزء الابيض من العين، هنظلل الجزء الابيض من العين. من عند الجزء الاسود، وابدأ اشغل بالشكل ده. وبرتفع طبعا لفوق زي ما احنا شايفين.
الخيط بتاعي بيكون الناحية دي، بجيبه كده بالشكل ده الناحية دي، وبطلع للجزئية اللي فوق مكان الخيط على طول. وبستمر لغاية ما اظل للمكان اللي انا حباه بالشكل ده. وبعد كده هبدأ ادخل في المنطقة دي زي ما احنا شايفين. بالطريقة دي. وبرجع انزل للمكان ده تاني زي ما عملت الناحية التانية، ومن تحت بطلع بالشكل ده، وبفضل اظلل المكان اللي انا محتاجاه بنفس الطريقة، وانزل للمكان اللي انا رايحه له، وهكذا بفضل اظلل المكان بتاعي بالطريقة دي. بالشكل دوت زي ما احنا شايفين، وبطريقة سهلة وبسيطة. وان شاء الله هعمل لكم فيديو فصل عن تطريز العين بالإبرة. بالشكل ده، وبروح للعين التانية بطرزها بنفس الطريقة. هخلص العين التانية وهرجع لكم. بكده اكون خلصت كمان العين التانية زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي هنبدأ نعمل البق. هنعمله حاجة بسيطة بالشكل دوت.
بالشكل ده زي ما احنا شايفين. وبعد كده بخرج الابرة بتاعتي من الناحية التانية زي ما احنا شايفين كده. دي كانت فكرتنا النهاردة، عروستنا بكار. اتمنى الفكرة تنول اعجابكم. ودي كانت تاني عروسة يا نور، اتمنى يا رب ان هي تعجبك. وحاولنا النهاردة كمان نلبي طلب اختنا الحلبية من سوريا في تطريز جزء من العين، لكن ان شاء الله هعمل لك فيديو خاص بالعيون لوحدها ان شاء الله يعجبك. دي كانت فكرتنا النهاردة، اتمنى تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.